ووارث علمه والداعي إلى شريعته يا صوفي الدين والإيمان وكلمة الرحمن وكل الإيمان أسد الله الغالب الغالب على كل إمام المشارق والمغارب مطلوب كل طارق أمير المؤمنين علي بن أبي طالب والصلاة والسلام على آله الأتقياء النجباء الشرفاء لا سيما بقية الله صاحب الزمان روحي وأرواح العالمين له الفداء ولعنة الله على الأعداء أعدائهم أعداء الله من يوم ظلمهم إلى يوم لقاء الله